ساهمت في حل الصعوبات والنزاعات الكبيرة التي تعانيها المرأة العراقية وخصوصا البصرية، بناء دور للفقراء والعوائل المتعففة، وساهمت بإيواء الكثير من المساكين، وحفلا للزفاف الجماعي، ودخولا إلى المدارس التربوية، ومساندة لكل امرأة قيادية كانت هنا ومثابرة. أيها الأعزاء، إنها باختصار من نترشح وعلى جرح ذبه أتعجب مرة ما تنتخبها السيدة أمطار المياحي، رئيس مركز سمانة للتنمية والتطوير.